هي مش بطلة في فيلم ولا شخصية في رواية. هي واحدة من ملايين الأمهات اللي بيصحوا كل يوم على صوت الحياة وهي بتنده، من غير ما حد يصحيهم ومن غير ما يستنوا شكر ولا تقدير. بتقوم وتبدأ يومها وهي شايلة هم الكل، شايلة وجعها في قلبها، بس بتخبيه ورا ابتسامة. تضحك علشان أولادها ما يقلقوش، وتسكت علشان البيت يفضل هادي. كل يوم بتكرر نفس التفاصيل، بس ولا مرة اشتكت. يمكن تتعب، يمكن تنهار بالليل لما الكل ينام، بس تاني يوم بتقوم كأنها ما اتكسرتش امبارح، وكأنها مولودة من جديد علشان تكمل. اللي حواليها ممكن يشوفوا إن ده عادي، بس هي عارفة إن كل لحظة تعب كانت حرب صغيرة خاضتها لوحدها وانتصرت فيها كل مرة. هي اللي بتنسى نفسها علشان تفتكر الكل، اللي آخر واحدة تاكل وأول واحدة تصحى، اللي بتفكر في كل الناس بس محدش بيسألها وانتي عاملة ايه. هي اللي بتخاف لما أولادها يعيوا وبتحس وجعهم قبل ما يتكلموا. هي اللي ممكن تتعب بس عمرها ما بتقول. بتخاف على بيتها، على مستقبلهم، وعلى نفسها أوقات كتير بس في صمت. وفي النص ده كله في حكاية تانية محدش بيشوفها، في لحظات صغيرة بتعيشها لوحدها، لما بتقعد بالليل في الهدوء تفكر في عمرها اللي عدى وفي الأحلام اللي أجلتها علشان غيرها. هي كانت بتحلم، كانت عايزة حاجات بسيطة، بس الأيام خلتها تحط الكل قبل نفسها، ومع الوقت نسيت هي كانت بتحب إيه ونسيت هي كانت مين. بس رغم ده كله لسه فيها أمل ولسه فيها حب، ولسه قلبها بيرتجف كل مرة تشوف ضحكة من أولادها. هي يمكن اتكسرت مرات كتير لكن عمرها ما انهزمت. الأم دي مش ضعيفة، هي قوية بطريقة نادرة كده، قوة ناعمة كده فيها حنية وفيها وجع، بس دايما فيها صبر. بتضحك وهي موجوعة، وبتسند الكل وهي نفسها محتاجة اللي يسندها، بس عمرها ما وقفت ولا فقدت إيمانها إن ربنا شايف كل حاجة. ولما تبص في المراية يمكن تشوف تعب، بس ربنا شايف في المراية دي ملاك من لحم ودم بيوزع طيبة ودفء من غير ما يطلب مقابل. إلى كل أم بتسمعني دلوقتي، اعرفي إنك كفاية، حتى لو حسيتي إنك مش عاملة كل حاجة صح، حتى لو تعبتي أو بكيتي أو فقدتي السيطرة أوقات، انت لسه أم عظيمة. خدي بالك من نفسك زي ما بتاخدي بالك من اللي حواليكي. اشربي مية كفاية، كلي براحتك، نامي لما تقدري، واسمحي لنفسك تفرحي حتى بالحاجات الصغيرة. اعملي حاجة بتحبيها، افتحي الشباك الصبح، خدي نفس عميق وقولي لنفسك أنا لسه بخير ولسه عندي حياة أعيشها. افتكري إن الأم مش بس اللي تدي، الأم كمان اللي لازم تتملى علشان تقدر تدي من جديد. اعملي سلام مع نفسك، سامحيها على الأيام اللي كنت فيها قاسية عليها، وعهدي نفسك إنك من هنا ورايح مش هتسيبيها تدوب في الزحمة. انتي تستحق الراحة، وتستحق التقدير، وتستحق الحب اللي عمرك ما طلبتي بيه لكن كنت بتديه بكرم غريب. وحتى لو ما حدش قالك شكرا، ربنا شايف، وربنا كاتبلك بكل لحظة تعبك أجر وسكينة في قلبك. فارتاحي شوية، خدي بالك من نفسك، وخدي نفس عميق كأنك بتاخدي أول نفس بعد غرق طويل. قولي لنفسك أنا عملت اللي أقدر عليه وكفاية. انت كفاية، كفاية بحبك، بتعبك، بصبرك، كفاية لأنك كنتي دايما هناك، ولأنك رغم كل وجع لسه قادرة تبتسمي.
كل حكاية جميلة في الدنيا وراها كل نجاح، كل بيت عامر، كل ضحك الطفل وراها ست فضلت تصلي بالليل وتدعي في السر وتحلم بخير لأولادها أكتر من نفسها. فشكرا ليكي، شكرا إنك كنت النور اللي ملوش مقابل والأمان اللي ملناش غيره، وشكرا لإنك ببساطة